قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين
ذكر رحمة ربك عبده زكريا بسم الله الرحمن الرحيم إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا
كذلك قال ربك هو علي هين آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فوسطن به جمعا
ربي لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا قدر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله